الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب عليه أفضل الصلاة وتم التسليم، الذي أرسله ربه هدى للعالمين وحجة على عباده أجمعين، فهدى الله تعالى به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، فصلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، وعلى آله الطيبين وصحبه الغر الميامين